فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، يبقى أول حاجة في مصادر المعرفة اللي بتؤدي بيه إلى صحة ويقين العقيدة، أولا الحواس، ثانيا العقل. العقل. بعد ما هو ذلك المصدر الثالث؟ المصدر الثالث الخبر. الخبر، وقسموه إلى أنواع. في أخبار تفرض عليك اليقين وتفرض عليك الصدق بمجرد سماعها، وفي أخبار هي نفسها صادقة، وفي أخبار لا تلزمك لأنها ممكن أن يشك فيها. خلينا في النوع الأول. النوع الأول يسمونه الخبر المتواتر. الخبر المتواتر ده هو مصدري أو اعتمادي في التصديق أو في العلم اليقيني بأن مثلا الثورة الفرنسية حدثت، أو أن غزوة أحد حصل، أو أن الحروب الصليبية حدثت. متوارث. متوارث، لكن متوارث بشروط. ما هو في أمور كثيرة متوارثة وغلط، لكن حينما يتوارث الشيء عبر ما يسمى بالتواتر. التواتر هو إيه؟ ده مصطلح علمي وفني كبير جدا. التواتر هو أن الخبر أو الحادثة يراها جمع كبير من الناس يعيشها، مثلا زي الحروب الصليبية، أو زي كما قلنا الثورة الفرنسية، أو مثلا زي أنا شفت حرب 56 مثلا. ناس كثيرين رأوا هذه الحرب أو هذه المواقع، ثم يأتي الجيل الثاني فيسلمون هذا الشيء إلى الجيل الثاني، ويؤمن بها هذا الجمع في الجيل الثاني، ثم يؤمن بها الجمع مثل ذلك في الجيل الثالث إلى أن تصلني. الخبر الذي ينقله من مصدره جماعة، حتى يقولون لا يمكن العقل يتصور أنهم يتفقون على الكذب. مش ممكن مليون واحد حيتفقوا على الكذب. يعملون لهم مؤتمر فيما بينهم ويعملوا تصويت، تعالى نكذب. طبعا العقل يستبعد هذا تماما. الخبر الذي تنقله جماعة عن جماعة، مش شخص عن شخص، أو حتى لو كان في البداية شخص واحد ثم بعد ذلك جماعات، لا، ما ينفعش، يشك، لأن الآلة الناقلة هنا تطرق إليها شك وهو واحد. هذا يعطي اليقين. لكن إذا نقلتها جماعة عن جماعة عن جماعة عن جماعة وتتوارث كما تفضلت حضرتك، هذا هو الخبر المتواتر، وهو يقين ما في ذلك شك. إذن الخبر المتواتر أحد مصادر العلم اليقيني عند الإنسان بشكل عام، وكما قلنا لولاه لما أمكننا أن التاريخ كله، علم التاريخ يتهاوى، لأنه طبعا كيف ستثبت الأحداث التاريخية الكبرى التي حدث في التاريخ؟ أي حجتك أو ماذا في يديك من يقين، غير أنك سمعت هذا يعني ما يقال عن هذه الحادثة أو تلك من جماعة عن جماعة عن جماعة عن جماعة إلى جماعة رأت هذا الحدث. أكرر مرة أخرى، لابد أن تكون يعني حلقات النقل بيني وبين الحدث جماعات وليس شخصا. فلو كان في الحلقة الأولى شخص، أو في أي حلقة من الحلقات التي تلي بعد ذلك شخص، لا يسمى خبرا متواترا ولا يفيد اليقين، لأن اعتقاد الكذب في الحلقة دي وارد، أو النسيان، أو الكذب أو النسيان، نعم، أو النسيان أو الاختلاط أو إلى آخره، وارد تماما. وما دام ورد يعني الدليل إذا احتمل يبطل به الاستدلال. لكن احتمال الكذب أو النسيان على جماعات، العقل يقول لا أتصور هذا. لا يمكن جماعة تتواطأ على الكذب ووراها تتواطأ على الكذب إلى آخره. أيضا عندي أخبار الأنبياء والرسل. دي أخبار صادقة 100%. طيب صادقة ليه؟ يعني هل العقل أول ما يسمع خبر نبي يقول نعم؟ لا، وده ما بيحصلش، وإلا المكذبين بالرسل ويرفضون كل هذه الأنباء. لكن لماذا كانت أخبار الرسل أخبار يعني تمون العقل بالعلم اليقيني أو بالمعلومة اليقينية؟ احنا أولا لازم نعرف أن مصدر الخبر اللي هو الأنبياء معصومين. كيف؟ خد بالك الربط جاي من هنا. يعني أنت بتاخذ الختم من فين؟ من عصمة هذا الرجل. مش من أنه رجل قال كلاما يجوز عليه الكذب. لو كان هكذا حترفض ما يقوله، مش ترفض، تضعه تحت يعني تشك فيه. لا يسمى علما، لا يسمى علما.
إنما حينما تعتقد أولا أن هذا الرجل معصوم ويستحيل عليه الكذب، أنت مضطر عقلا لأن تقبل ما يقوله هذا الرجل، لأن يستحيل أن تعتقد أن هذا الرجل ليس معصوما وجائز عليه الكذب ثم بعد ذلك تقول أن خبره معصوم، أو العكس. يستحيل أن تعتقد أنه لا يجوز عليه الكذب ثم تقول إن ما أخبرني به كذب. واخد بالك من الربط العقلي بين الاثنين. طيب لنذهب بعد ذلك، طب من أدراني أنه معصوم؟ هذه مشكلة. صحيح أنا معك، إذا اعتقدت فيه أو إذا العقل أثبت أنه معصوم سيثبت أن خبره صادق. لكن يعني كيف أعلم أنه معصوم؟ هل إجماع الأمة؟ لا، لمجرد أنه نبي؟ لا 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 لا, لا. أبدا. معصوم المعجزة التي يصنعها وتعجز العقل عن أن يشكك فيه. هنا نتحدث عن الوحي القرآني بالضبط، أو الرسالة السماوية. لا، احنا نتحدث بشكل عام عن المعجزة. بشكل عام عن المعجزة أيا كانت المعجزة، أيا كانت المعجزة، وسنرى يعني تنويعها بعد ذلك. إذن الذي يحملني أو يحمل العقل على أن يقول أن هذا الرجل لا يكذب وكل ما قاله هو صادق فيه وخبره صادق فيما في أو أخباره التي يعني سمعناها وتأكدنا أنه قالها. خذ بالك كمان في مليون عقبة في الطريق، وتأكدنا أن هذا الخبر قاله بالفعل، لابد أن يكون يقينيا. ده علم الحديث هنا طبعا علم الحديث وعلم الرجال، وأيضا علم التوحيد أو علم الكلام اللي هو بيبحث باب المعجزة. المعجزة فيها باب لوحدها، في باب السمعيات معجزة فيها طبعا. باب. المعجزة هنا نتحدث عن المعجزة الحسية والعقلية. هنا نتحدث عن المعجزة الحسية والعقلية. بالضبط. ولكن قبل ذلك، ما الذي يجعل هذا الشخص إذا قال خبرا أو كلمة العقل يسجد ويقول نعم أنا أصدقك في هذا؟ ليه؟ والعقل الأهبل، العقل ما عندهوش يعني ما عندهوش تسليم حاجة. عقل لازم يكون مرتبط بالبديهيات بتاعته اللي احنا قلناها. فإذا البديهيات لا يمكن أن يكون صادقا وكاذبا في خبره في آن واحد. ده اللي هو استحالة اجتماع النقيضين اللي قلنا عليه. فإذا يلزمك عقلا أن حين تعتقد أنه صادق يلزمك أن تقبل كل ما يقوله على أساس أنه يقين. طيب مصدر اليقين العقلي فيما يقوله هذا الرسول ليس هو الوحي، لأن الوحي تكذب به الناس أو كثير من الناس، إنما المعجزة التي يظهرها الله على يد هذا النبي ليحمل الناس على تصديقه أو ليكون العقل عنده تبرير التصديق. هذه المعجزة يعني أن يفعل شيئا خارقا للعادة. مثلا يأتي بعصا ويضرب البحر فينشق البحر ويكون في طريق يابس، مع أن المياه عليه من آلاف السنين أو ملايين السنين، يكون يابس ويعبر هو والجيش. هذا مثلا سيدنا موسى يجي مثلا واحد أعمى أو أبرص ثم يمسح على عينيه فيرتد له. هذه كلها معجزات. اللي يعمل كده عمره ما يكذب أبدا. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كانت له معجزات حسية. نعم، احنا حنجي لهذا بس خليني شيئا فشيئا لأن المقام مقام دقيق، وأعدك إن شاء الله أن لا أطيل الكلام في الحلقات القادمة، لكن هذه تأسيسات لابد من الانتباه لها. فأنا بس يعني بحاول والله أقرب نبسط جدا مفاهيم في منتهى التعقيد. طبعا. ولذلك الناس اللي بيفتكروا أن يعني العلوم دي مش عارف يجوا بس يورونا يفهموا فيها الأول، هو يبتدوا يتكلموا بعد كده. أنا عايز أدي لك سلسلة اليقين في بين المعجزة وبين سجود العقل. حسميه سجود العقل. ومعنى سجود العقل هنا مش أنه مضطر، لا، اعترافه. أنا بعتقد الاعتراف، الخضوع معترفا أن هذا يقين، أن هذا يقين. ليه؟ لأن أنا عندي معجزة، هذه المعجزة خارقة للعادة كما قلت ضربت الأمثلة. العقل يقول فعلا أن الله حين يرسل شخص بهذه المواصفات يستحيل أن يجعله يكذب مرة.
خلاص ده رجل عمل، قال لك أنا سأصنع شيء لم يصنعه إنسان، وفعلا يراه العقل عن طريق الحواس، فيقول فعلا هذا الرجل يستحيل عليه الكذب أو يخطئ الفهم. أو يخطئ الفهم. ده رجل بيتصرف، بيجيب لك يعني بيقول لك أنا سأصنع شيء حتى تصدقني، سأصنع شيء خارق لكل القوانين الموجودة الآن، وينجح في هذا. إذن العقل يقول فعلا ده صادق فيما يبلغه عن الله. فإذا قال كذا في توحيد، في صفات، في الحرام حلال كذا، يجب أن يكون هذا الكلام فعلا متمتعا أن أسلم به. إذن دليل صدق النبي هو المعجزة. والدلالة هنا دلالة عقلية مش دلالة وحي، دلالة العقل. يقول يستحيل هذا الرجل اللي قال أنا، لأن دعوة الرسول إيه؟ أول حاجة يقول أنا مرسل من عند الله، وآية صدقي، شوف آية صدقي أو دليل صدقي أني أقلب العصا إلى ثعبان أو ثعابين تلتقي فيصح، أو أنني أشق البحر نصفين، أو أنني أبرئ الأكمه والأبرص، أو أنني مثلا أجعل الجيش يتوضأ من ركوة ماء ويبقى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يعني دي المعجزات الحسية، المعجزات الحسية. إذن من مصادر اليقين الخبر الصادق. الخبر الصادق ده يوازي الخبر المتواتر في اليقين، والاثنين يوازوا يقينية المعلومات الحسية. إذن مصادر المعرفة اليقينية الحس، ممكن نقول الخبر الصادق، أو ممكن نقول البديهيات العقل وما يتأسس عليها ويرتبط بها، ثم بعد ذلك الخبر الصادق وهو الخبر المتواتر عشان نعرف نتعامل مع التاريخ، ثم أخبار الأنبياء، وصدقهم هنا مرتبط بدليل عقلي هو ظهور المعجزة على أيديهم. ظهور المعجزة ده، المعجزة نوعين كما تفضلت حضرتك. حسية، الحسية اللي احنا شفناها مع الأنبياء السابقين، وأيضا ظهرت على يد النبي صلى الله عليه وسلم، واختلفت من نبي لآخر، تختلف طبعا بحسب طبيعة المجتمع. طبعا ما هو لازم يجيب شيء، سموها معجزة ليه؟ يعني يعجز الناس أن يصنعوا مثلها. يعني السحر في عهد سيدنا موسى عليه السلام كان يناسب المجتمع في ذلك الوقت، لأنه كان في انتشار للسحرة، فجاءت المعجزة من جنس ما قد يؤمنون به أو ما يؤمنون به قطعا. وأيضا الطب كان في عهد سيدنا عيسى عليه السلام، فأيضا جاءت من جنس الطب اللي هو إبراء الأكمه والأبرص، بل أقوى من ذلك إحياء الموتى. ميت يقول له قم فيقوم. المعجزة الحسية دي مفيدة إذا كانت الرسالات محدودة، لأن يراها، أو كان الرسول مبعوثا إلى جيل معين يشوف الكلام ده أو يرى هذه المعجزة فيؤمن بعينه. لا بعينه. طيب هل المعجزات الحسية دي التي رآها بالعين هل تلزمني أنا كجيل أخير جاء؟ لا تلزمني، لأني لم أراها ولم يعني أعرف أن نقلها جمع عن جمع عن جمع. أنا لا تتحول إلى خبر متواتر، قرأتها لم تتحول إلى خبر متواتر، وإنما قرأتها في كتاب. قرأتها في كتاب، أو فعلا فيه ناس جمع عن جمع، لكن لا أعرف الحلقات الأولى هل كانت شخص أو كانت جمعا، كانت على المشاع زي ما بيقولوا، أو جمعا يعني يستحيل اتفاقهم على الكذب. لما جاءت الرسالة الأخيرة، رسالة الخاتمة، وهي رسالة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، طبعا نحن كمسلمين نؤمن بأنها رسالة عامة وممتدة إلى آخر الزمان. إذن أنا هنا أحتاج إلى معجزة لا تكون حسية تنقضي من قضاء الجيل، وإنما تكون موجودة معي عبر الأجيال إلى أن تقوم الساعة. وهذه معجزة القرآن. ليه جت القرآن؟ لأن المعجزة الحسية من طبيعتها ألا تبقى. لا تفيدني هنا المعجزة الحسية، لأن بعد جيل أو جيلين آثارها ينتهي، لأنه بتدرك بحس من يراها فقط، بحس من يراها. فالجيل ده لما يموت خلاص هي ظهرت والتقطها العين وانتهت. فلا تفيدني المعجزة مع دين أقول إنه ممتد إنما أحتاج إلى معجزة ممتدة معه. هذه المعجزة لا يمكن أن تكون معجزة حواس، بل معجزة عقل، لأن العقل هو الذي يبقى، وهو أعدل الأشياء قسمة بين الناس، وأحكامه مستمرة من آدم إلى أن تقوم الساعة. 1+1=2 يصدقها آدم كما يصدقها آخر شخص
تقوم عليه القيامة. وأحكامه تفي باحتياجات كل الأجيال. هذا هو القرآن الكريم، وهو المعجزة العقلية التي هي مرتبطة بالنبي صلى الله عليه وسلم، هي المعجزة الكبرى للإسلام وللنبي صلى الله عليه وسلم. لكن ظهرت على أيديه صلى الله عليه وسلم معجزات حسية مثل أخوته من الأنبياء كعيسى وموسى، نعم، ولكن ظهرت لجيله، جيل الصحابة الذين يرونه. طبعا يعني إن شاء الله سنتحدث عن معجزات كثيرة من هذا القبيل ظهرت على يديه صلى الله عليه وسلم، لكن المعجزة الكبرى والباقية والتي هي حجة على الناس، والتي هي تجعل العقل حينما ينظر فيه يقول فعلا هذا الرجل الذي جاء بهذا الكلام صادق، وهذا الكلام خبر صادق. ماذا عن خبر الآحاد يا مولانا، حين ينقل لنا شخص واحد، وهذا الشخص معرض للنسيان، معرض للخطأ، ينقل لنا خبرا ولكن أجمعت عليه الأمة بل وعملت به، هل نعتبره مصدرا يقينيا؟ سؤال في غاية الأهمية. ما وردنا من أخباره صلى الله عليه وسلم ونقلها جماعة عن جماعة عن جماعة عن جماعة مؤكدة قطعا، ده مؤكدة تماما، مؤكدة تماما ويقين، لأن ينطبق عليها ما ينطبق على الأخبار التي جاءت عن طريق التواتر. طيب هل كل أخبار النبي صلى الله عليه وسلم من متواترة؟ لا، إنما في أحاديث أخرى بنسميها أحاديث أحاد. هل تتمتع شخص واحد يعني سمعها شخص واحد ثم تناقل جموع، مثلا جموع متواترة، لكن لا أسميها تواتر لأن الحلقة الأولى فيها شخص فقد شرط الجماعة، أو نقلتها جماعة لكن في الوسط رواها واحد عن جماعة ثم أخذته عنه جماعة أخرى، أيضا لا أسميه تواتر، ولا يتمتع باليقين والصدق الذي يتمتع به الحديث المتواتر. طيب نعمل إيه في هذا الخبر؟ هذا الخبر ده يفتش عنه ويبحث عنه. لكن إذا شاع هذا الخبر الحديث الواحد واجتمعت عليه الأمة وأخذت به وطبقته قرونا متطاولة، هذا خبر صادق، لأن الأمة لا تجتمع على ضلال. من حيث إيه؟ من حيث أنه خبر فرد؟ لا، من حيث إنه خبر فرد قابل للتكذيب، قابل للتكذيب، ولكن ليه اعتماد من جهة أخرى، الأمة، إجماع الأمة. النبي صلى الله عليه وسلم قال أن أمتي، هذه الأمة من خصائصها أنها لا تجتمع على ضلالة. فإذا خبر الآحاد خد الاعتماد بتاعه مش من كونه خبر معصوم، ولكن من كونه خبر تداولته الأمة ورضيته وقبلته. فإذا يجي الحديث الآخر الذي يقول أن ما أجمعت عليه الأمة وتداولته بناء على خبر آحاد هو صحيح ويجب العمل به، هو قوله صلى الله عليه وسلم لا تجتمع أمتي على ضلال، أو من شذ في النار. وإن شاء الله نتمكن من مزيد بيان لهذا الموضوع. فضيلة الإمام، لكي تكون عقيدتي سليمة، ما هي المسائل التي ينبغي أن أراجع إيماني واقتناعي بها؟